هيتعمل ايه ده؟ يتاكل مسلوق يعني؟ ايه يتشوى يعني ولا ايه؟ بجد والله؟ انا ما بحبش السمك. ماشي انا لسه نازل اهو، يلا بينا. يلا عشان البطارية 23%. ايوه صورت بقى فيديو بالكامل دي. ما اقول لك حاجه احسن، ما تاخد انت الكاميرا وتصورها انت بايدك التانية ولا ايه؟ مش هتعرف عشان تنزل معاها تحت خالص. انا نزلت معاك بس ما نزلتش لحد الاخر عشان ما تهربش السمك.